قصة مليانة حب، مليانة مشاعر، مليانة فراشات. تخيلوا النبي عليه الصلاة والسلام يوقف جيش عظيم بعدته وعتاده حتى يبحث عن قلادة زوجته. يا الله، نعم، هذا ما فعله خير الأنام عليه الصلاة والسلام. صلى الحبيب عليه الصلاة والسلام. بسم الله نبدأ هذه القصة الجميلة سوا. في يوم من أيام السيرة العطرة الجميلة على صاحبها أفضل الصلاة وأتم التسليم، النبي وجيش المسلمين راجعين من غزوة بني المصطلق منتصرين بحمد الله. ومين كان مع النبي؟ أحب زوجاته لقلبه الحبيبة بنت الحبيب عائشة بنت أبي بكر الصديق رضي الله عنها وارضاها. وعائشة كانت معها قلادة، ما أدري ايش تسمونها بلغتكم، يعني سلسلة، ما كان سعرها غالي لكنها كانت هدية من أختها أسماء ذات النطاقين، وكانت تحبها حب شديد هذه القلادة. المهم راجعين لطيب المنورة، الله المدينة المنورة، وهم في الطريق سوالف علوم طيبة وخذ واعطي. عاشت تدور، القلادة ضاعت القلادة، فحزنت لذلك حزنا شديدا، يعني كانت القلادة هذه عزيزة على قلبها جدا. عندما علم زوجها رسول الله عليه الصلاة والسلام وفهم مشاعرها وما بها من حزن عميق على تلك القلادة التي كانت تحبها، أوقف النبي الجيش بأكمله وأخذ يبحث عن تلك القلادة، والصحابة يبحثون رضوان الله عليهم جميعا، يعني بالعربي كل شيء إلا زعل زوجتي. وكانت أمنا عائشة تحب تجلس مع النبي عليه الصلاة والسلام كثير، ومن حقها توريه زينتها، يعني بالعامية إكسواراتها، ومن حقها زوجها تتزين تتبع زوجها. والنبي عليه الصلاة والسلام كان يعلم مقدار حب أم المؤمنين زوجته عائشة لتلك القلادة، كانت تحبها حبا شديدا رضي الله عنها وأرضاها. فأخذ ذلك النبي الوفي المحب عليه الصلاة والسلام يبحث عن قلادة زوجته، والصحابة يبحثون وأمرهم أن يبحثوا. أي حب هذا وأي وفاء يا رسول الله، وأي مرجلة من الصحابة طاعة لقائدهم يبحثون عن قلادة زوجة حبيبهم ونبيهم عليه الصلاة والسلام. ركزوا، حب وطاعة. هنا في مشكلة، المنطقة اللي وقفت فيها القافلة ووقف فيها الجيش منطقة صحراوية ما فيها موية، والجيش معه موية قليل، ممكن يدخل وقت الصلاة وما عندهم موية، تنقطع عنهم الموية. والنبي عليه الصلاة والسلام يبحث والصحابة يبحثون، وهم ينظرون إلى وجه النبي عليه الصلاة والسلام ويعز عليهم حزن النبي عليه الصلاة والسلام، ما يبغى يرجع لبيته ويشوف زوجته حزينة أو مكسورة. يا الله، متخيلين قوة وقمة وجمال العلاقة بين النبي وأهله عليه الصلاة والسلام. الآن الصحابة يبحثون، وبعد بحث طويل ما وجدوا تلك القلادة، وهم ينظرون النبي عليه الصلاة والسلام. يعز عليهم هذا الأمر إنه النبي يحزن، مرة ما يبغوا يشوف النبي حتى يمسوا شوق رضوان الله عليهم، وعارفين أن النبي عليه الصلاة والسلام ما راح يحرك من هذا المكان إلا يلقى هذه القلادة. فحس الصحابة أنهم راح يبيتون أيام في هذا المكان. طيب مويه ما في، وإحنا بنجلس أيام في هذا المكان ولو ما لقينا القلادة. المهم بعض الصحابة دخل عليهم وقت الصلاة وحزت في خاطرهم وغضبوا على أمنا عائشة رضي الله عنها وارضاها. مكان يعني ما في مويه، فراحوا واشتكوا لمين؟ لأبوها أبو بكر الصديق رضي الله عنه وارضاه، وأخذوا يعاتبونه: ألا ترى ما صنعت ابنتك عائشة؟ أبو بكر الصديق أوقفت القافلة والناس ليسوا على ماء، يعني ما في مويه، دخل وقت الصلاة وإحنا ما عندنا مويه حتى نتوضأ ونشرب. أبو بكر بسبب عتابهم له انحرج وغضب على ابنته عائشة رضوان الله عليها، وتوكل على الله يا أبو بكر وروح لخيمة النبي عليه الصلاة والسلام. فلما دخل يبغى يعاتب عائشة وجد النبي نائم وين؟ في المكان الذي يطمئن قلبه فيه عليه الصلاة والسلام، في حضن المرأة التي أوقفت القافلة. أبو بكر ما قدر يمسك نفسه، جاء يمس لها في إذنها بغضب: ماذا فعلت؟ وقفت القافلة والناس يعاتبون عشان قلادة، عشان ضيعتي قلادة بس، ليش أشغلت النبي عليه الصلاة والسلام فيها؟ وأخذ ينغزها في خصرها وتتألم، هي نفسها تتحرك وتبتعد، لكن تدرون ليش ما تحركت؟ عشان ما يستيقظ ويصحى حبيبها عليه الصلاة والسلام. يا الله، متخيلين كمية العطف والحنان. عشان كذا لازم نفهم ليش النبي عليه الصلاة والسلام كان يحب أمنا عائشة حبا شديدا. صحي النبي عليه الصلاة والسلام من النوم وتفاجأ أنه بعض الجيش ما معهم موية، وجاءوا بعض الصحابة قالوا: يا رسول الله صلينا بدون وضوء، يعني ما كان معنا موية. لكن مين يتوقع بسبب بركة أمنا عائشة وتوقف القافلة والبحث عن قلادتها أنزل الله سبحانه عز وجل آيات فيها تسهيل المسلمين بسبب بركة أمنا عائشة رضي الله عنها وأرضاها. أنزل الله تعالى آيات تخبرنا بإباحة التيمم، أي استخدام التراب إذا لم يوجد ماء. فرح الصحابة وتحول غضبهم على أمنا عائشة إلى فرح وسرور، وقالوا للصديق: هذه ليست أول بركاتكم يا آل أبا بكر، هذه ليست أول بركاتكم
بركاتكم يا آل أبا بكر. آل أبا بكر يعني ابنته عائشة رضي الله عنها وأرضاها. وبسبب أمنا الحبيبة العفيفة الطاهرة المبرأة عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها وأرضاها خفف الله على المسلمين. وفي نفس اليوم لقيوا قلادة أمنا عائشة تحت بعيرها، وكأن الله سبحانه عز وجل أخرهم لكي تنزل هذه الآيات العظيمة التي فرح بها المسلمين. وبعد هذه الحادثة مرت الأيام والسنين، ومات رسول الله أرواحنا له الفداء عليه الصلاة والسلام، ومات أبو بكر الصديق رضي الله عنه وارضاه، بل ومات أكثر الصحابة رضوان الله عليهم جميعا. وكبرت أمنا عائشة ومرضت مرضها الأخير، وهي على سريرها جاءها حبر الأمة وترجمان القرآن وابن عم رسول الله عبد الله بن عباس رضي الله عنه وارضاه على عصاته، وقد احدودب ظهره ودق عظمه وشاب شعره رضي الله عنه وارضاه. فلما رآها حزن عليها حزنا شديدا وقال: أبشري يا أماه، أبشري يا أماه، فوالذي نفسي بيده ما بينك وبين أن تلقي محمدا عليه الصلاة والسلام إلا أن تفارق الروح جسدك يا أماه. قد كنت يا أماه أحب نساء رسول الله إليه، وما كان رسول الله عليه الصلاة والسلام يحب إلا طيبة. وأخذ يذكرها يوم ضاعت قلادتها وكيف خاف الله على المسلمين، وكان ذلك بسبب بركتها، فبكت وحزنت حزنا شديدا رضي الله عنها وارضاها، وكأنها تذكرت أيام رسول الله عليه الصلاة والسلام ومواقفه، وقالت: دعني منك يا ابن عباس ومن تزكيتك. فبكى ابن عباس رضي الله عنه وارضاه، وماتت أمنا المطهرة العفيفة وتركت هذه الدنيا لتلتحق في أعلى جنان الخلد بجوار زوجها وحبيبها عليه الصلاة والسلام. اللهم إن قد حرمنا رؤية النبي عليه الصلاة والسلام ورؤية الصحابة، فاللهم أنا وكل من يسمعني اجمعنا بهم في دار كرامتك من غير حساب ولا سابق عذاب. وأخيرا أحبكم في الله، وصلوا على رسول الله عليه الصلاة والسلام.